محمد راه الليزيات، جبد الليزيات شوف التليفون، شوف السطر قدام عينيك، جبدهم من السطر وسطهم في وديك، كتبقاو باقيين كيما هما. علاش؟ يعني هاد الليزيات تصبح في التيك توك. اليوم تصبح في التيك توك. الليزيات original ديال 30 درهم، 400 ريال كتاخذوه. الشعب المالي الثمن رمزي، 1000 فرانك réclame هاد الليزيات هادو، واللي بغى شي carte mémoire 16. باقي الناس يجيو يخدموا بالتقليديه، ما بقاش ديك القضية ديال البيضة. الزمن البيضة، الزمن. كان ياك، كان البيض ياك. هذاك الزمن كلشي، هذا الزمن. كان تيقول لك تمشي عنده تعطيه 20 درهم ديال الزيت باقا. الله. زيت بيضة هذا شحال ديال؟ قال لي ستة البيضات تحسن لك. لا واش كان هذاك العهد ياك؟ كان بكري بكري، واش كان ولا ما كانش؟ ال carte mémoire d'origine طيوان 100. يلا الناس اللي مازال باقي ما داو علينا شي carte mémoire، والكارطه هذه ديال اتصالات المغرب عرفتي دايرين ليها 1000 فرانك. وشكون عرفت فيها الكارطه هذه؟ فيها الساعة ديال المكالمة وفيها الساعة ديال الهضرة. نعم، انا راه على الموس. الكارطه هذه الله يرحم الوالدين كنقول لك حاجة كاتشي بالكونترا ديالها، بالباسبور ديالها، كارطه فيها ساعة ديال المكالمة ب 1000 فرانك. يعني علاش؟ لا بحال تريدي غدا بي او دخل فيها بشي محمد، راه بحال تريدي تاع بي او دخل فيها. يلا مرحبا بكم. اللي بغى شي كارطه ديال اتصالات يخدم 1000 فرانك، carte mémoire عند الشباب والشباب والشباب. اللي بغى شي carte mémoire 16 كاع تكون موجودة. اللي بغى شي بوله اقتصادية ما كتاكلش وما تطورش ما جابها، هاد البوله هادي بن عبد الله يرحم الوالدين، لا جاب الله ودي فيها وجرب فيها غادي يمرها. راه الناس كانت تخلص 6000 7000 مع سي محمد، راه شي ناس كانت تخلص 6000 7000 في هاد البوله هادي، ولكن نجربوا هاد البوله الاقتصادية، شركة المانية معروفة هاد البوله هادي. كان اليوم حتى مرة الناس يرحم الوالدين كاين المنظم كورونا، غادي بغى بوله اقتصادية اللي ما كتاكلش ضو، بوله عالمية ما كتاكلش ضو ما كتطورش مكانه، بوله اقتصادية. اللي بغى شي بوله اليوم كنعرفوها بواحد الثمن خيالي، 1000 فرانك هاد البوله هادي. اللي دار لينا بوله اليوم الله يرحم الوالدين، اللي مازال باقي ما مجربش هاد البوله وباقي ما عرفش القيمة ديال هاد البوله، اليوم غيعطينا 10 ديال الدراهم. سمعوا، هاد البوله انجيلي، بوله عالمية، عمل حاج واحد ولا جوج، جرب راجل واحد ثلاثة بولات، واسي محمد واسي محمد، جرب راجل واحد ثلاثة ديال البولات، واللي راه اقتصادية عالمية. إلا جاب الله تقطع الضوء، إلا جاب الله تقطع الضوء كتبقى نشارجي 8 ديال الساعات، إلا جاب الله تقطع الضوء كتبقى نشارجي 8 السوايع، وكنقول لك كتبقى نشارجي البوله هذه 8 ديال الساعات. إلا جاب الله كان ولا صاحب الرعدة وجا البرد وقطعوا الضوء ولا الضوء كتبقى نشارجي 8 ديال السوايع. الله يرحم الوالدين، أحسن بوله اقتصادية عالمية، بوله ما كتاكلش وما كتطورش مكانها. هاد والله ما عرفتو فيه. اللي بغى شي بوله اليوم كيبقى هذا 10 ديال الدراهم السواقة. يلا اللي مازال باقي ما دار تقريبا بها البوله الاقتصادية. الناس اللي قال لك اودي انا كنستهلك الضوء، قال لك الضوء كيجيني غالي، كنخلص 3000 4000 في الضوء، ولكن نهار جربت هاد البوله الاقتصادية لصقتها وليت كنخلص 60 درهم 70 درهم. علاش؟ راه كاين الله يرحم الوالدين بعض الناس اللي عندهم هذيك البوله الصفراء العادية، كاين اللي كيسحب راسو مشى البوله ولا المقلوب، راه تسمى واحد الثلاجة ولا ماكينة ديال الصابون شاعله، ماشي بوله هذه، هذه راه فيها غير التعوار. إلا جاب الله لصقت 12 بوله من هذه التعوار الله غتعطينا بوله واحدة سرية. إلا جاب الله لصقت 12 بوله من هذه ديال التعوار الله غتعطينا بوله واحدة ديال 100 واط. هذا السي محمد هادشي راه كيتشاف ما كيتسمعش، هادشي راه كيتشاف السي محمد. هاد البوله هادي راه خاصك تشوفها ماشي تسمع بها. راه الكثير ديال الناس الله يرحم الوالدين كانوا باقيين غدا غفلون، ولكن من فرق وجرب هاد البوله الاقتصادية ولا كيجي عندي السوق كيقول لك الله يرحم الوالدين عطيني من 3000 4000 ديال الضوء، واللي كنخلص 60 درهم 70 درهم الله يرحم الوالدين. احسن بوله اقتصادية، بوله عالمية، بوله هادي. كنخبروا فيه السواق والناس المسوقين، البياع، الشرايه، الخماره، الجزاره، النهانيه، الصاغريه، الحداده، الصماره. الناس اللي قال لك.